السلام عليكم. العام الاخر هضرنا معكم بالعلم على ديك الساعة الاضافيه، قلنا لكم راه خايبه، كاين تقدر تجي التقليدية ديك نهار الاثنين، الدراري مساكن كيتكرفصوا. دابا انا بغيت شي واحد من الحكومة يخرج يقرينا، يقول لنا انتم ما كتفهموش، ها هما فوائد الساعة الاضافيه. انا باغي نتعلم، انا باغي نقرا، انا باغي نفهم. سي بيتاس خرج وقف وجاو الكاميرات يصوروك وقول لهم ها هما فوائد الساعة الاضافية ايها الجاهلون. ماشي كاع ديك الاطباء اللي كيديروا فيديوهات والناس كاملين. ولا قلنا هي الفوائد الاقتصاديه، حنا نضحيو لاجل الاقتصاد. قلنا المغرب شحال من مليار اورو كيربح في العام بهاد الساعة الاضافيه، شحال كيوفر؟ الا كان شي 7 ولا 8 ولا 9 المليار ديال الاورو نضحيو معكم شويه. الا كانوا شي لعيبات قلال بلاش. شنو الاستفاده؟ انا ما عرفتش ما الفرق بيننا وبين اوروبا، واش يكون ساعة ولا نكونوا بحال بحال معاهم. الا كان شي حاجة offshoring، الناس اللي كيخدموا مع l'Europe ولا شي حاجه، راه كاين ناس كيخدموا مع امريكان، كيبداو مع الوحدة وكيساليو مع 10 الليل، هما خدامين مع امريكان. حنا ما نتادابطاوش معاهم، sinon نديرو ندخلوا المدرسة مع الوحدة النهار، بحالنا بحال هذوك الامريكان ساليو الخدمة مع 10 الليل. الا كان كيوقع problème ديال الناس ما كيقدروش يحطوا ولادهم في المدرسة ولا كيساليو الساعة قبل ما يخرجوا ولادهم من المدرسه، يشرحوا لنا. حنا نتضامنوا مع هذوك المغاربة اللي خدامين مع فرنسا في les centres d'appel ولا نتضامنوا معاهم، غير نعرفوا مع من حنا متضامنين. انا ما تحيدش الساعه، انا بغيت نعرف مع من حنا متضامنين، نتضامنوا معاهم كاملين. sinon خرجوا شرحوا لينا، شرح قلنا اش كاين. اذا كنتم نتوما عايشين نعيم الوعي، شرحوا لنا حنا اللي عايشين في نعيم الجهل، ما عارفينش. حنا ديك الساعة ما كدير والو لعباد الله. الناس عياو ما يهضروا، فهمتيني؟ ما يمكنش شي واحد ما يتواصل مع عباد الله، ما حتى شي واحد ما يقول لهم ها علاش درنا، حيت هادشي كيفتح الباب للتاويلات، ودوك التاويلات نتوما مسلكينكم، حيت بذلك القرارات ديالكم بحال ما كتحملوش المسؤولية ديالهم. المغربي كيحصل كيدير ديك ولا.